السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقراو درس ديال المتطابقات الهامة أولا ليدونتيتي لي زيدونتيتي غوماركابل. كاينين ثلاثة المتطابقات اللي هما أ زائد ب الكل أس 2 كيساوي أ أس 2 زائد جوج أ بي زائد ب أس 2. وكاينة أ موان ب أس 2 أ أس 2. هنا كنديرو ناقص، الفرق بين هادي وهادي فيها زائد لأن هنا زائد، هادي كنديرو ناقص جوج أ بي زائد ب أس 2. وكاينة المتطابقة الهامة الأخيرة اللي هي أ موان ب عامل ل أ زائد ب تساوي أ أو كاري موان ب أو كاري. غادي نديروهم على شكل نشر، نعرفو ننطلقو من هنا ونديرو العملية على شكل نشر، نتوصلو لهادي هي ليدونتيتي غوماركابل. يفو لا بروندر هاكا كيف مكتوبين، ولكن حنا غادي نقولو كيفاش توصلنا منها أ زائد ب الكل أس 2 إلى هاد السلسلة، وكذلك من أ ناقص ب أس 2 كيفاش توصلنا لهاد السلسلة، وكذلك أ موان ب فاكتور دو أ بلس ب كيفاش توصلنا لهاد السلسلة. على بركة الله نبتدئ بأول عملية. أ زائد ب أو كاري، شي حاجة ديما اللي أو كاري راه هي اللي كتكتب جوج مرات، يعني أ زائد ب غنضربوها بطبيعة الحال في أ زائد ب، دونك جودا ديال أ زائد ب دو فوا، يعني لا ملتيبليكاسيون ديال القوسين جوج مرات لأنه عندنا هنا أس 2. وكنعرفو النشر، إلا بغينا ننشرو قوس على قوس كنشرو أول رقم على أول رقم في القوس الثاني، وأول رقم على ثاني رقم في القوس الثاني، وثاني رقم في القوس الأول على أول رقم، وثاني رقم على ثاني رقم. دونك أ فوا أ سي أ أو كاري، أ فوا بي سي أ بي وبجوجهم بوزيتيف لأن أ بوزيتيف و بي بوزيتيف، دونك داكشي علاش درنا بلوس. دابا ندوزو لتاني رقم، بي فوا أ لي ما كنسبقو أ هي أ بي، بي فوا أ راه هي بي أ أولا أ بي، بما أنهم هما بوزيتيف داكشي علاش درنا بوزيتيف. بي فوا بي سي بي أو كاري، دونك هنايا أ أو كاري وحدة نحطوها، أ بي زائد أ بي، أ بي زائد أ بي هي جوج أ بي زائد بي أو كاري. هكا بينا أول عملية اللي هي أ زائد بي الكل أو كاري تقال أ أو كاري زائد جوج أ بي زائد بي أو كاري. داكشي اللي توصلنا ليه هنا باغ ديمونستراسيون ديال النشر. نديرو دابا أ موان بي أو كاري. أ موان بي أو كاري سي أ موان بي توجور، يعني l'expression ديال أ موان بي دو فوا أ موان بي فاكتور دو أ موان بي باسكو on a à la puissance 2، يعني au carré تكون دابا 2 fois. Donc on va commencer par la première lettre. A fois A c'est A au carré, A fois B c'est AB, وهادي positive وهادي négative، donc on a positif ou négatif ou on a moins. B fois A c'est AB toujours, ça c'est pour A. هادي négative وهادي positive، donc c'est négatif. Moins B fois moins B, donc moins fois moins c'est plus B au carré. Donc est égal à A au carré. Et a moins AB, même si on fait la somme, il y a juste AB avec leur signe moins plus B au carré. يعني هنا ناقص AB كنجمعوهم لأنهم عندهم نفس الإشارة يوجد أ بي، وكنحتفظوا لهم بإشارة لو موان. دونك هنا توصلنا لإكسبرسيون الثانية اللي أ موان بي أو كاري تيكال أ أو كاري موان دو أ بي بلس بي كاري. دابا ندوزو لا تخوازيام إكسبرسيون اللي هي أ موان بي فاكتور دو أ بلس بي
A moins B facteur de A plus B. Donc A fois A, c'est A au carré. A fois B, les deux sont positifs, donc c'est plus AB. Moins B fois A, l'un négatif et l'autre positif, donc c'est moins AB. حيث BA هي AB. Moins B fois B, وحدة négative وحدة positive, donc c'est moins au B au carré. Donc on a A au carré plus AB moins AB متقابلين, donc غادي يمشيو هي 0 plus, non c'est pas plus, donc on a moins B carré, donc on a revenir là il y a A moins B facteur de A plus B, c'est A au carré moins B au carré. Donc هادو هما l'identité remarquable, il faut l'apprendre par cœur باش كينفعونا بزاف في التمارين. كتجي وكتكتبها ديريكتومون، يعني ملي كيعطيوك واحد لو نومبر بلس لو دوزيام نومبر لو تو كاري، كدير لو بروميير نومبر او كاري بلس دو فوا لو بروميير نومبر et le deuxième nombre plus le deuxième nombre au carré, aussi pour A moins B et aussi pour A moins B facteur de A plus B. donc كنمشيو حنا عادي هكا كنطبقوها وحنا بيناها علاش إيغال. دونك درنا ديمونستراسيون تبينا بان سي فغي، راه هادو هي لو ريزولتا ديال هاد لي نومبر. دونك والى الملتقى ان شاء الله في فيديو مقبل نديرو فيه مثلا تمارين في المتطابقات الهامة باش نفهمو مزيان. واستودعكم الله الذي لا تضيع امانته، والى فيديو